شو رايك باكله كباب مدعبل وكل قطعه بتاكلها بتربح 40000 ليرة سورية؟ كل قطعة 40000؟ كل قطعه 40000، بس في شرط طبعا. شو هو؟ يعني انت معك دقيقة، خلال هالدقيقه اي قطعه بتاكلها عليها 40000. تاكل بهالدقيقه، بتاكل، قرب شوي بس هيك، بهالدقيقه بتاكل قطعه، بتاكل تنتين، ثلاثة، 10، 15، كل قطعه رح تاكلها رح اقبضك عليها 40000 ليرة سورية. تمام. جاهز انت؟ جاهز. هيك رح تاكلها حاف، لا خبزه ولا زيت ولا شيء. تمام. حمل العلبة. يلا. هدي ثواني بس لحتى يكون التوقيت جاهز. هي التوقيت جاهز، بس تكون انت جاهز للاكل خبرني. يلا بلش. جاهز؟ قول بسم الله. ها، توقيتك عم يمشي. هي اول 40000، ظريفة اللبنة. هي ثاني 40000، هي واحد، هي اثنين، هي قطعتين. بدك كاسة شاي، بدك خبزة، مو شو بقى؟ ما شاء الله، هي ثالث 40000. شو بقى؟ هي لا لا قاسية، لا لا ناشفة، لا لا انت بس عم تعطي تأثيرات بتوحي على انه عم تمضغ او عم تاكل بصعوبة. عم يعطيني reaction ات، اقسم بالله عم يرعبني، تحس حيوقف قلبه. انا صرت اكل ثلاث قطع. كفي. توقيتك عم يمشي. باقي معك 5 ثواني. هي الرابعة، الرابعة. هي الخامسة. كم قطعة أكلت؟ ستة؟ والله أنا انتبهت خمسة، بس عم يقول هو ستة. على كل حال أنا بعرف شو أتحقق من الموضوع. ست قطع. قطعة، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. هلا المهم بس أنت احكي، سمعني صوتك. ما تحكي شو؟ طلعت خلصت؟ بلعت. ساعة صار لي عم بستنى لحتى يبلع، وهي لبنة يعني لا لها نشفان ولا لها جففان ولا لها شيء. صحتين وهنا. على. شو كانت مشكلتك بهالتأثيرات وال reaction ات اللي عم تعطيني اياها بوشك؟ على ناشفة. عم تاكل سفنج انت. لبنة؟ تأثيرات. لبنة عم تاكل سفنج؟ ايه. يعني لبنة، لبنة هي إيه، لبن. لبن، يعني انا كلمة ناشفة بلعتها، بس عم تاكل سفنج، شو دخل اللبن بالسفنج؟ شو عم طعميك جاتو ولا عم طعميك شيء؟ طب دوق حبة انت. ما بعرف. على كل حال هي هدول سلم. طلعوا لك معي، خدهم بايدك، ان شاء الله الف صحة وهنا. الله يسلمك. كمل فيهم على البيت، ساوي لك كاسة شاي وجيب الخبزات مع الطريق وصحتين وهنا.